Salam alaikum, sabah al-nour wa surur. Bonjour chers abonnés, bienvenue sur ma chaîne. Voilà comme promis des délices sucrés pour bien finir le repas de fin d'année. Et d'ailleurs, je vous les messages quand vous étiez nombreuses à réclamer ce genre de dessert. Voilà, aujourd'hui, je vous propose 3 recettes très faciles à réaliser pour le réveillon du 31 décembre. Donc voilà, très facile, économique, avec des produits de saison comme le citron, l'orange et le chocolat pour plus de gourmandise. Donc voilà البنات اليوم ان شاء الله تشوفوا معايا تحليات راقيه سهله التحضير اقتصاديه يعني بمكونات متوفره في كل بيت. حبيت يعني نبسط لكم الوصفات على قد ما نقدر. ميم للمبتدئات تقدروا يعني ديروا دي ميرفاي بور لو ريفيون ان شاء الله. دونك فوالا تحليات موسميه بالليمون بالبرتقال بلا ما ننسى لو شوكولا العشاق الشوكولا على بالي راكم بزاف. Et toujours avec le chocolat noir, on est bien d'accord. Donc voilà, en même temps نعطيكم افكار لتزيين الميدان اكيد رايحه تفيدكم وتعجبكم. دونك فوالا نبداو على بركه الله. الوصفه الاولى واللي هي كريمه الليمون. ناكد البنات ما فيهاش الجيلاتين وما فيهاش الملون الغذائي. راني من نحبش الجيلاتين، ما نحبش ملون غذائي. جيلاتين نستعملها جوست كي تكون محتمه عليا دون ان اونترومي ولا كلاصاج ميغوار ولا. دونك بريف، في هذه الوصفه البنات راه استغنيت عن النشا. راح ندير غير الزبده والعظام كيما سي فوزافي روماركي راني درت ما فرقتش الاصفر على الابيض. درت البياض، درت العظام كاملين دي زو اونتي. دونك سوغ ان فو موين تبقاو تحركوا سون اري حتى تعقد لكم هذيك الكريمه، ومن بعد تحطوها دون ان بول اون فير وتغطيوها بالفيلم اليمونتير اي vous allez réserver au frigo. دونك تحطوها تبرد لو طون اللي نديرو لا كريم ديسير او شوكولا وكامل. دونك فوالا دايوغ البنات نحط لكم الرابط تاع الوصفه تاعي تاع لا كريم سيترون ونفسها اللي شاركتها معكم هذيك المره لا كريم الاورانج كريمه البرتقال جوست نبدلوا لا غروم. دونك فوالا ومن بعد نشوفوا كريمه الشوكولا بالزاز دورانج بنكهه البرتقال. واش نقول لكم بزاف بنينه وخفيفه. لهنا في هذه الوصفه البنات نحيت لكم لا كريم اونتيير اللي فيها بزاف مواد دسمه، عوضتها بالحليب ودرت الكاكاو امير السكر يعني نسبه قليله. نحب الذوق تاع الاورانج يكون اكثر على ذوق السكر. وبور لا كريم سيترون باراي ودرت النشا. دونك نحيت الزبده ونحيت لا كريم اونتيير ونحيت لا جيلاتين فريمون جوست باش نسهل لكم الوصفات باسكو يعني كاين يعني هكذا في البيوت ما كانش يعني مكونات كامله. سي بور سا نحب ندير مكونات اقتصاديه متوفره في كل بيت ونسهل لكم الوصفات. لهنا البنات رايحه نخلط بارد في بارد من الاحسن. الحليب نكهته بالبشور البرتقال بزاز دورانج، ضفت له نشا ونكمل بلو كاكاو امير. هذا الكاكاو المر ماشي الحلو. نخلط بارد في بارد ومن بعد نحط على نار تكون متوسطه ونطيبها كيما نطيب لا كريم باتيسيير عادي. دونك نبقى نخلط بلا ما نحبس باسكو راهي تتحرق في الساع وتعقد في الساع. دونك ماذا بكم تبقاو تخلطوا سون زاري حتى تتحصلوا على كريمه متماسكه كيما تشوفوا لهنا مرجان هو اللي صور فيا قلت له حكم مليح لا كاسرول. دونك فوالا كيما لا كريم باتيسيير باغاي جوست لهنا ما كانش البيض. ونأكد البنات اون كاو تسقسيوني كيفاش نحتفظوا بهاد الكريمات. تحتفظوا بهم 3 ايام يعني ماشي كيما لا كريم باتيسيير تري سنسيبل او بكتيري سما 24 اور با بلوس. ومن بعد نجوزو نشوفوا التحليات بكريمه الليمون. لهنا البنات راني فتت هذاك البسكوي اللي سبق وشاركته معكم، نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. دونك فوالا بور لي تارتلات اوسي باسكو راح نديرو تحليه بلا موس وسيترون ولا دونك نديرو دي فيغين سيترون فاسون تارت سيترون. دونك فوالا نخليكم تشوفوا طريقه التحضير فريمون بزاف سهله وجوست هكذا. حبيت ننوع قلت لكم ماشي توجور تارتلات سيترون مورانغي، حبيت ندير تارتلات سيترون بالموس وسيترون. دونك خرجت كريمه السيترون تاعي ضفت لها ماسكاربون ونطلع بالباتور الكتريك باش نتحصل على اون كريم بيان اونكتوز. دونك في بلاصه ماسكاربون تحبوا ديروا فرomage فري ولا ديروا لا شونتيي مونتي.
دونك فوالا البنات نخليكم تتبعوا الطريقه فريمون بزاف سهله. هادو هما البنات لي فون طارتولات اللي حضرت معكم هذيك المره، وقلت لكم بروشينمون ان شاء الله راح ندير لكم وصفات بهم. دونك ها هم ليكم. دونك نخليكم تتبعوا البنات وتشوفوا تاني من بعد طريقه تحضير لي الكؤوس تاع بلاك كريم ديسير شوكولا، ونرجع لكم. البنات شفتوا معايا دونك كملت لي فيرين سيترون بلا موس وسيترون، وشفتوا معايا تاني لي تارتولات لا كريم وشوكولا وزيت دورانج. جوست البنات كي تحطوا الكريمه تاعكم تاع الشوكولا في الثلاجه تبرد، من بعد رايحه تتلم شويه، دونك بالباتور الكتريك عاودوا طلعوها غير شويه قيمه ما تطرى. دونك فوالا الكؤوس الوصفه الثالثه تاع الكؤوس. دونك هذيك لاباط سابلي اللي جي ديجا ميتي دونك شفتوها قبيله، دونك نفسها راح ندير بكريمه الشوكولا، وهكذا يكونوا عندي زوج تحليات في الكؤوس، واحده بالسيترون وواحده بالشوكولا. قلت لكم pour les gourmands donc تقدروا تزيدوا تكملوا ديروا une couche de chantilly. donc voilà juste pour plus de gourmandise. ou sinon تحبوا ديروا framboise ولا des fraises non c'est pas la saison. تحبوا ديروا فاكهه. ونأكد البنات مع تكملوا il faut bien réserver au frigo. donc لازم تخليوهم في الثلاجه parce que le temps اللي يجيوكم ضيافكم le soir ولا comme c'est pour le repas de fin d'année donc automatiquement ça sera le soir. donc ماذا بكم خليوهم au frais. دونك فوالا البنات نخليكم تشوفوا كيفاش زينت الميدان. قلت لكم ان شاء الله تستفادوا من هذه الافكار. درت في البلو حبيت نبدل شويه وقدمت بهذه الطريقه. دونك عطيتكم دو فيرسيون سواء تحبوا تحطوا dans un grand plateau ولا ديروا هذه الطريقه. دونك ابري vous avez le choix. انا نعطيكم افكار وانتم من بعد اعرفوا واش تخيروا. دونك نخليكم مع هذه المقاطع ونرجع لكم من بعد ان شاء الله.
فوالا متتبعاتي الغاليات خواتاتي، انا هكا نكون كملت الوصفات تاعي تاع نهار اليوم. شفتوا معايا كيفاش زينت الميدان، شفتوا الوصفات تاع الكريمات سواء شوكولا ولا سيترون، لا موس وسي وسيترون. قلت لكم حبيت نسهل عليكم الوصفات على قد ما نقدر باش نتوما تاني وزالي فو فيغ بليزير، تفرحوا وليداتكم وضيافكم وتفرحوا بالغيفيون. دونك فوالا ان شاء الله يا ربي يدخل علينا عام جديد مليء بالصحه والافراح. قولوا لي امينه سي انكور تو مي معليش. دونك فوالا حبيباتي، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا البارطاج، و بروشينمون تاني غاستي برونشي باسكو راني نوجد لكم توجور مع لي زيدي دو روبات فان داني. دونك نعطيكم بزاف مقبلات، دي ديسير، دي ديكور، ان شاء الله يا ربي برك يقدرني ويكفيني الوقت ونشارك معكم هادو كامل. دونك جوست تفاعلوا شويه كما راكم متفاعلين في الفيسبوك وفي انستغرام، زيدوا تفاعلوا في اليوتيوب، هكذاك نكونوا قد بارك الله فيكم. دايوغ البنات حبيت ثاني نشكر كامل البنات اللي بعثوا لي فوتو في انستغرام، فريمون بزاف فرحتوني بارك الله فيكم. البنات يعني اللي يطبقوا الوصفات فريمون ما شاء الله عليكم. كاين ميم بنات والله العظيم طبقوا يعني الوصفات احسن من تاعي، فريمون سا ما في ترو بليزير. نقول لكم بارك الله فيكم، دمتم اوفياء لقناتي والوصفاتي. ندير لكم بوسه حلوه ونقول لكم في امان الله ان شاء الله بسلامه.